Salut, j'espère que vous allez bien. Bienvenue sur ma chaîne Cousin Tico. Donc, اليوم إن شاء الله غادي ندير لكم une recette تاع المحاجب. Franchement, c'est une recette que, en fait, une fille que je connais, elle m'a donné. Et si, en fait, elle me l'a donné parce que أنا اللي قلت لها عليها, parce que j'ai goûté المحاجب تاعها et franchement, ils sont juste à tomber par terre. Du coup, هنايا pour les ingrédients عندي 2 كيلات تاع سميد رطب, la semoule extra fine, مع une mesure de la farine. Donc là, je vais les mettre directement dans le bol de mon pétrin. La farine. Ensuite, نزيد عليها 2 mesures de سميد اللي يكون رقيق directement. نحط عليها الملح, غادي نخلطهم شويه في بعضهم هكا, وغادي نزيد عليهم الماء يكون دافي, يعني فريمون الماء يكون ان بو تياد. où je vais le mettre à pétrir pendant à peu près 10 minutes. Il faut vraiment تعجنوها بزاف. إلا كان ما عندكمش البيتران بدوها غير بشويه بيديكم, mais il faut vraiment تعجنوها très bien. ensuite هنا من مور لي راني خليتها نعجنت à peu près 10 minutes. هذه هي لا تكستور اللي غادي il faut تكون عندكم. دونك هنايا لاستوس, هنا جي بري اون كوكوت اللي كنت معمرتها بالماء حامي, صدير غادي كي تلمسوا هكا لا كوكوت تصيبوها دافيه, صدير تكون حاميه. الماء الحامي اللي كنت معمره به لا كوكوت حطيت فيه هذا الساشي اللي هو تاني دا ابوبري لا طومبيراتور تاع لا كوكوت. دونك غادي نخليه كيما هكا مشمخه, ما نعصره ما والو. غادي نجي نحط فيه العجينه تاعي. فوالا باغي يلصق لي في يدي, نبلع عليها هكا, وغادي نبلع لا كوكوت تاعي ونخليها ابوبري 1 اور بلا كوكوت مبلعه باش تريح لا بات في خاطرها. دونك هنا من مور راني خليت العجينه تاعي ابوبري 1 اور, راني حطيت شويه زيت في يدي et je vais commencer à faire des petites boules comme ça هكا. وهنايا راني حكمت ديجا ان بلا اللي راني حطيت فيه الزيت. je vais faire des petits boules comme ça ونحطهم. il faut pas hésiter à rajouter الزيت de temps en temps في يديكم. ندير كاع العجينه تاعي ونخليها تريح اون دوزيام فوا, بصح نغطيها تاني بان ساك اون بلاستيك, ان ساشي ولا البابيي تيرابل, ونخليها تريح تاني واحد ابوبري اون دومي اور بوندون لي نوجد لا فارس. ولا فارس هنا غادي ندير لا فارس كلاسيك اللي فيها دي طوماط مع البصله, وتقدروا تزيدوا فيها شويه كفته الا كان عندكم, ولا فلفله حمراء تاني. توت فاصون لا فارس كل واحد واش يدير فيها. انا غادي ندير اليوم لا كلاسيك اللي موالفين كاع نديروها, ونوريكم لا بروشين ايتاب. دونك هنا من مور اللي خليت المحاجب تاعي يريحون دوزيام فوا. دونك هنا دون ان بول راني ذوبت شويه تاع دهان, هنا غادي نزيد عليها شويه تاع زيت. فات بهذا لو ميلونج هو اللي غادي نورقوا به المحاجب تاعنا, وغادي نزيد عليهم ان ساشي تاع لوفور شيميك, الخماره تاع الحلوى. Voilà, et je vais bien mélanger.
فات سورتو الخماره هي اللي غادي تورقهم. فوالا دونك فوالا جو في ليسي واحد 5 مينوت دو كوتي. و لو ميلونج تاعي اللي غادي بلوتو لا فارس راهي ديجا واجده. غادي نجي نحكم هنايا لو بلون طرافاي تاعي. غادي نحط الزيت باش يعاوني اون فيت الحل تاع المحاجب. فوالا نسيي نحلها غير بالسياس باش ما تقطعليش. وفات من نكون نحل فيها نزيد هذاك، نحط هذاك لو ميلونج تاع الدهان ولا الزيت ولا ليفور، غادي يعاونني باش نحل الحبه فاسيلمون. فوالا انا هنايا غادي ندير حبات فريمون يكونوا صغار، غاديش نكبرهم بزاف. فوالا ممكن تشوفوها بلي الورقه تاعكم راهي فريمون رقيقه. فوالا تحكموا هاد لو كوتي تحطوا هكا. ensuite le deuxième. N'hésitez pas à rajouter le beurre اللي محطيناه مع الدهان. ensuite غادي نحط شويه تاع لا فارس. ما قلت لكم هنايا درتها فريمون، درت لا فارس كلاسيك اللي فيها غير البصله والطوماطيس، درت غير شويه تاع كفته ما كاش عندي بزاف، ولي زيبيس الملح فلفله كحله شويه تاع كمون. فوالا نبلعها هكا. وبيان سور نحطها في المقله اللي تكون ديجا حطيت فيها الزيت. ونيزيتي با اون فيت باش تزيدوا تاني كي تكون في المقله عشاك فوا تقلبوها زيدوا عليها شويه زيت. دو فاصون غادي نوريكم وحده في المقله هكا باش تشوفوا كيفاه. دونك هنا كيما راكم تشوفوا راني حطيت الحبه تاعي ودرت الزيت في المقله وميم طون فوق الحبه تاع المحاجب. فوالا فوالا ليسي كوير واحد 5 مينوت سور شاك كوتي. كما قلت لكم الا كانت تبان لكم هاي ناشفه، انا تاعي هنا راها تبان نورمال. الا كانت تبان لكم نشفت زيدوا لها شويه زيت. دونك فوالا لي زامي المحاجب هاني كملتهم. راني حليت وحده جوست بور فو مونطري لانتيريور كنت تشوفوا بلي فرانشمون جا رقيق مرق تري تري بيان. فوالا ان شاء الله لا غوسيت تكون عجبتكم. فوالا كما قلت لكم ليتاب ليسونسيال هي تاع الدهان والخماره والزيت. هذا الشيء هو اللي يخليه يتورق كيما هكا ويجي خفيف فات ما يجيش ثقيله بزاف. ولا فارس كما قلت لكم تحطوا فيها واش تبغوا من الداخل. Voilà, si vous avez aimé ma recette, n'oubliez pas de la liker, de la partager et de vous abonner si vous êtes des nouveaux et des nouvelles. Sur ce, je vous dis, صحة فطوركم ولو شهية طيبة et à très bientôt.